لتر من الحليب. هذا نجمو نديرو تاع شكاره، نجمو نديرو تاع هذا تاع القابسه، بصح انا je préfère ندير هذا. عندنا chantilly poudre نشوفها من عند المحلات تاع الحلويات. عندنا كاس الا ربع تاع السكر. عندنا المكون الاساسي باش يخرج لنا les glaces تاعنا كيما تاع برا، خاصنا stabilisateur des glaces. هذا ال stabilisateur نشروه من عند المحلات تاع الحلويات، نقولوا له اعطينا stabilisateur des glaces اي مثبت الايس كريم. عندنا les arômes، عندنا pâte d'arôme تاع كابوتشينو، عندنا la pâte d'arôme تاع praliné، عندنا عطر الفانيليا. وانا je préfère que ندير ماشي هاد l'arôme، ندير هاد l'arôme لاخاطرش هادي ثقيلة على هادي. نبداو في les glaces تاعنا. نفرغوا الحليب تاعنا، الحليب خاصة يكون بارد. نديرو ربع مغارف تاع la crème chantilly، هذه الرابعة. نديرو كاس الا ربع تاع السكر تاعنا. غاية نديرو، ودروك تبعوا معايا غاية. نديرو غير مغرف صغيرة تاع stabilisateur لاخاطرش اذا كثروا ما يجيش les glaces تاعنا مليح. قدم هكا. ما تبانلكمش بلي قليله لاخاطرش هذه تعطينا القوام كيما les glaces تاع برا. ما كبر الحجم تاعها، شوفوا خاصها تكون ثقيلة كيما هكا. الفايدة تاع stabilisateur هي que les glaces تاعنا كي نديرو في ال congélateur ما يديرناش ال glaçons. غادي نقسموها باش نديرو النكهات تاعها. نبداو ب la vanille النكهة تاعنا الاولى. دروك ندير كابوتشينو، شوفوا هذه l'arôme pâte كي تجي ثقيلة. fois. من بعد نعاودو نديروه في ال congélateur ونعاودو نباتوه pour la troisième fois. Bir sebepten sana.